السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني في الله. اليوم في هذه الحلقة سأقدم لكم شرح حول كيفية تركيب شنابر البساتم. هذه هي الشنابر أو ما يطلق عليها بليسيغمو. السؤال الذي يطرحه الكثير من الناس: كيف أعرف البسم ستاندر أم لا؟ هنا على الميكانيكي عندما يقوم بفتح المحرك إخواني سيرى البساتم وكذلك الشنابر على أي رقم تحتوي ليحدد لك ماذا تشتري. وحتى لو كنت تعلم أن المحرك ستاندر لا تشتري، لأنه ممكن يقول لك الميكانيكي يجب أن يذهب للمخرطة. هنا عندما يفتح الميكانيكي المحرك سيتحقق من، لو نلاحظ هنا عندما يقوم بفتح المحرك سيلاحظ على البسم هنا نلاحظ 0.50، يعني أصلا هذا البسم ليس ستاندر، يعني يجب أن تشتري. إذا أردت شراء بسم تشتري بسم 0.50، وكذلك لشراء الشنابر سأتحقق منها. لشراء الشنابر إخواني فقط عندما تجد هنا 0.50 تشتري مباشرة شنابر 0.50. هذه هي الشنابر ميد إن. لو نلاحظ هنا تظهر بشكل جيد صنع ألماني. سأقوم بفتح واحدة. هذه هي الشنابر إخواني. عندما تقوم بفتحها تتأكد من الكتابة الموجودة عليها. لا أعلم إذا كنتم تلاحظون هنا 50 مكتوبة عليها 50 هنا، يعني ملائمة مباشرة. لكن عندما تريد تركيبها إخواني يجب أن تقيسها على وجه السلندر بالأساس إذا كانت تدخل أم لا. كيف يتم ذلك؟ هنا سأقوم بإدخال الشمبر بمكانه بهذا الشكل لعملية القياس. هنا عندما لو نلاحظ يوجد تقريبا 0.001 ملم تقريبا، يعني ضئيل جدا. الكثير من الناس يقول يجب أن تجد مليمتر أو 2 ملم. هذا غير صحيح إخواني. إذا كان مليمتر أو 2 ملم فإنه سيقوم بتفويت الضغط، هذا الشيء أكيد. أو إذا وجدت مليمتر فاعلم أن هذا ليس بالأصلي. سأحاول نزع هذه الحلقة التي كانت به سابقا وسأريكم سبب عدم وجود الضغط الكافي للمحرك، وهذا سبب إعادتي لهذا المحرك إخواني. سنلاحظ انظروا لحجم الفراغ، وكذلك أصبحت تقوم بعملية التفويت لأنها عملت كثير، تقريبا 4 سنوات والله لم أعد هذا المحرك. 4 سنوات ولله الحمد، كان بمثابة صديق لي هذا المحرك. هنا سبحان الله كل شيء مرتب لك، أنت ركب فقط. يقول لك في هاتي هنا لو نلاحظ نأتي بالقرب، هنا يقول لك في الثالثة ركب الأولى. هذه الأولى ماذا سنجد بها؟ شمبر الزيت يحتوي على 2 حلقات وواحدة سوستة. ها هي تكون واحدة هكذا والثانية عليها، وتركب هذه الثالثة بهذا الشكل. يقول لك في الثالثة، في الثانية تقوم بتركيب هاته. دائما التركيب هنا لو دائما الرقم يكون من الأعلى. عندما تريد تركيبه تقوم بتركيبه بهذا الشكل، الرقم يكون للأعلى. وسأريكم طريقة التركيب. ويقول لك الثالثة، أي هنا الثالثة بالعكس، الثالثة هنا هذه هي الأولى، تركبها هنا، تقوم بتركيبها هنا. كذلك من ناحية الأرقام دائما الرقم يكون للأعلى. عندما تريد تركيبها من الأعلى بهذا الشكل وتقوم بإدخالها. كيف نقوم بعملية إدخالهم إخواني؟ سهل جدا. طبعا إخواني الكثير منا يتساءل عن هذا الاحتكاك هنا وهنا. هذا عادي إخواني، لأن أصل البسم عندما يكون يطلع ويهبط هنا
البيال أو ما يطلق عليها بذراع البسم ليست مستقيمة تطلع بهذا الشكل وتهبط، وإنما تعمل بهذا الشكل تدور لكي تقوم برفعه، ولهذا يتلامس مع جسم السلندر بهذا الشكل. هنا كذلك أمر آخر، هنا هذه التجريحات الموجودة هنا، سيقول البعض هذا البسم ضائع. لا يا إخواني، هذه التجريحات ناتجة عن عندما هذه الشنابر تكون ميتة أو ضائعة، عندما يشتد الضغط هنا في حجرة الاحتراق، عندما يجي التفويت من أين يذهب؟ يقوم بعملية جرح هذه، لأن ضغط هائل واحتراق إخواني، درجة حرارة عالية تقوم بعملية تجريح هذه الأماكن، لكن هذا التجريح لا يمس السلندر إخواني، كونوا على يقين. نمر إلى عملية التركيب. عملية التركيب إخواني دائما نقوم بعملية تركيب هذه، سنترك كل واحدة في مكانها. نقوم بتركيب هذه السوسة بمكانها بهذا الشكل، هي الأولى أقوم بإدخالها هنا. طبعا هناك من تجد بهم نابط هذا السلك، وهناك من لم تجد بهم أي سلك، انظروا للسلك. وهناك هذه لنا أصلية إخواني إلمانية، صنع إلماني، تجد بها هذا السلك، وهناك بها من المقلدة وموجود بها هذا السلك، انظروا. لكن بعض مثل هذه لا يوجد بها هذا السلك. سأقوم بعملية تركيبها، قم فقط بفتحها وإنزالها لمكانها بهذا الشكل. دخلت معنا، آتي بالحلقة هذه لا يهم سواء ركبتها بهذا الشكل أو ركبتها بهذا الشكل، لا يهم. أقوم بوضعها هنا بهذا الشكل، ثم أقوم بإنزالها. بهذا الشكل. هنا إخواني الوضع الذي يجب عليك أن تضع به هذه الوجهة لا يجب أن تكون مقابلة لأماكن الاحتكاك، دائما ضعها في مكان ليس قابل للاحتكاك، وليكن هذا المكان. وسأريكم هذه الأولى وضعتها هنا، انظروا وضعتها هنا. الثانية سأضعها بالجهة المقابلة لها، هنا 180 درجة، لا يوجد أي احتكاك. سأقوم بتركيبها. بهذا الشكل إخواني، دائما هذا الفراغ يكون بهذه المنطقة التي ليس بها أي احتكاك، وأقوم بشدها بهذا الشكل وأرجع إلى المكان هنا، وأقوم بوضع هذه كذلك في المكان الذي ليس به أي احتكاك بهذا الشكل. ثم نقوم بتركيب الحلقة الثانية. سأقوم بتركيب، هنا ركبت واحدة بهذا الجانب، سأقوم بالثانية بهذا الجانب. سأقوم بوضعها هنا بهذا الشكل، ها هي بهذا المكان، ثم 180 درجة بهذا المكان، انظروا بهذا المكان. سأقوم بتركيبها. دائما قلنا ناحية الكتابة بهذا الشكل، يعني هنا ها هي ناحية عدم وجود أي احتكاك، ثم نقلب، هذه أجدها من ناحية عدم وجود أي احتكاك، ثم نكمل البقية بشكل عادي.
بهذا إخواني نكون قد انتهينا من عملية تركيب الحلقات أو ما تسمى بالكوسوني أو الشنابر للبساتين. طبعا إخواني هذا السهم لم يوضع هكذا، إنما هذا السهم إخواني عندما نريد تركيب البساتين في مكانها تركب كلها باتجاه حزام التوقيت، كلها تركب بهذا الاتجاه، يعني هذا يركب بهذا الاتجاه يتبعه الآخر بهذا الاتجاه بنفس الاتجاه، في الأربعة يركبون بنفس الاتجاه نحو حزام التوقيت. إخواني سنمر الآن إلى تركيب ليكوسيني أو ما يطلق عليها بالسبيكة. والآن يتبقى لنا كيفية تركيب السبيكة أو ما يطلق عليها بليكوسيني. سأقوم فقط بنزع هذه البراغي بهذا الشكل. طبعا دائما نحافظ على الاتجاه إخواني كيفما قمنا بنزعها، لأنه لا يمكن أن نقلبها بهذا الشكل. حتى لو قمت بقلبها سنلاحظ هذا النتوء لا يوجد هنا أي نتوء، نعرف بأنها مقلوبة، وعندما أقوم بوضعها بجانبها بهذا الشكل سنجد أنهما متلائمان. كذلك لو عندما أقوم بوضعها بهذا الشكل دائما هذه النقطة ستكون بالقرب من النقطة الثانية وليس بعكسها. لننظر عندما تقوم بقلبها، انظروا كيف تقوم بالتركيب. هذه النتوء يجب أن يكون بجانبه النتوء الآخر من الأعلى. طبعا عندما تريد شرائها حتى هي لنفترض كانت مركبة بهذا الشكل، عندما تقوم بنزعها تريد نزعها في بعض الأحيان تجدها ملتصقة بشدة، تقوم بالدفع بهذا الشكل، تقوم بدفعها. لكن عندما تكون لينة وجيدة فقط تقوم بعملية سحبها بهذا الشكل، تنتزع معك. لننظر تنتزع معك، تكون بهذا الشكل، تقوم بسحبها بهذا الشكل تنتزع معك. كيف نعرف الرقم المراد لها؟ تقوم فقط بقلبها وهنا نجد الرقم 0.50، يعني معنى ذلك أقوم بالذهاب فقط أشتري ليكوسيني رقم 0.50، أقوم بإخراجها. ها هي عندما أشتري واحدة أخرى أقوم بالتحقق من الرقم 0.50. عندما أجد نفس الرقم يتبقى لي فقط عملية التركيب. لعملية التركيب إخواني هنا لا تضع الزيت، فقط قم بتركيبها بهذا الشكل، ثم نأتي بالجهة الأخرى نقوم بتركيب القطعة بهذا الشكل. والله شيء سهل جدا، والله شيء سهل جدا. ها هي قمت بتركيبها. ثم عندما تريد في الحلقات المقبلة سأريكم كيف يتم تركيبها بالمحرك بعمود المرفق. هنا فقط تضع الزيت وتقوم بعملية تركيبها. هنا دائما عندما تقوم بتركيب قطعة أرجعها كما كانت بهذا الشكل. ثم نمر إلى الأخرى. هنا نكون قد انتهينا من عملية تركيب الشنابر وكذلك السبائك أو ما يطلق عليها بالليكوسيني. طبعا عندما إذا كنت مستعجل وتريد تركيب البساتين في مكانها قم بالزيت أولا، ثم قم بتركيب الحلقات النحاسية معها أو ما تدعى بالشنابر، وكذلك تقوم بتزييت هذه الأماكن. أما إذا كنت تريد تركها لمدة لا داعي لتقوم بتزييتها، لأنك لو قمت بتزييتها سيتجمع عليها الغبار والأتربة، لهذا لا أنصحك بعدم تزييتها إلا إذا أردت تركيبها في وقتها المناسب. إلى هنا نكون قد انتهينا من هذه الحلقة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.